مرحبا، أنا أيمن عقرباوي. اليوم راح نحكي عن فيلم أمريكي فلسفي وخيال علمي اسمه The Man From Earth، منتج سنة 2007. تقييمه مثل ما أنتم شايفين على الآي ام دي بي 7.9 وعلى الروتن توميتوز 85%. الفيلم بيحكي قصة بروفيسور أكاديمي اسمه جون أولدمان اللي بيقدم استقالته من الجامعة وبيقرر يترك كل إشي ويسافر. فيوم سفره بيجتمع مجموعة من زملائه في بيته مشان يودعوه ومشان يفهموا منه سبب قراره الغريب، لكن رغم أسئلتهم الكثير ما برضى يعطيهم أي جواب مقنع. لكن بعد ما يسألوه كثير ويحصروه بالأسئلة فبحكي لهم بأسلوب ساخر: أنا زلمة عمري 14,000 سنة، وكل 10 سنوات لما الناس ينتبهوا إني ما بكبر بالعمر بضطر إني أترك المدينة مشان ما حدا يكشف أمري. فطبعا زملائه في البداية بأخذوها مثل مزحة أو لعبة وبقرروا يجاروه في لعبته، وبصيروا يسألوا أسئلة ويحققوا معه مشان يلاقوا غلطة واحدة بقصته. الجميل بالفيلم إنه زملائه الموجودين معه بالغرفة وبتناقشوا معه بيكونوا اختصاصيين في كل المجالات، يعني في منهم الاختصاصي بعلم النفس وعلم الاجتماع والأديان والفنون والآداب والتاريخ والأحافير. فبالتالي النقاش والأسئلة اللي بتدور بتشمل نواحي علمية وفلسفية كثير، وهاي نقطة القوة أتوقع بالفيلم، اللي النقاش والسيناريو المكتوب جدا عظيم. جلسة النقاش مثل ما حكينا بتبلش بمزح وبلعب، ومع استمرار النقاش بتوتر الجو وبيسألوه كل أنواع الأسئلة، لكنه بضل يفاجئهم، بضل يجاوب على كل أسئلتهم وبكل ثقة بمعلومات دقيقة ومعلومات مقنعة بالنسبة لهم، طبعا خاصة الأمور اللي ما كانوا يعرفوها، كل إشي يتعلق بال14 قرن اللي عاشهم طبعا حسب ما بحكي. فبتوتر الجو وبيحتد النقاش، وبعضهم بوصل معه انه بعصب وبغضب لانه ما بقتنع ومش قادر يلاقي غلطة واحدة بقصة جون أولدمان. Who do you think I am? You stand alive and tall in a graveyard that you helped to fill? Well, then perhaps it is time to die. طبعا قصة جون أولدمان طبعا حسب روايته هو، حسب قصته، مليئة بالمفاجآت. قابل شخصيات كثير مشهورة، شخصيات تاريخية كثير مشهورة، وهو نفسه كمان لعب أدوار جدا مهمة غيرت مسار التاريخ. مش راح أحكي أكثر من هيك مشان ما أحرق الفيلم، لأنه هون الموضوع بصير جدا حساس. الفيلم كثير ذكي وراح يخليكم تفكروا بأشياء كثير، راح يكون نفسكم تفوتوا جوا الشاشة وتقعدوا معهم وتتناقشوا معهم وتطرحوا أسئلة وتشاركوا بالنقاشات. يعني أنا شخصيا وأنا بحضر بالفيلم كنت أمر بلحظات إنه أوقف أعمل بوز، أوقف الفيلم، أفكر، أسأل مجموعة أسئلة، أتخيل حالي قاعد معهم وارجع اكمل الفيلم. الفيلم كثير رائع. الغريب بالفيلم انه يعتبر لو بادجت موفي، يعني تصور بميزانية جدا جدا قليلة، يعني تكلفة انتاجه ما تجاوزت $200,000، يعني بحسابات السينما بلاش. مشان هيك جودة التصوير منخفضة، يعني انت لما تحضر الفيلم راح تفكروا انه تصور قبل 30 سنة مش 2007. وغير هيك كمان الممثلين اللي شاركوا بالفيلم مش كثير مشهورين، وغير هيك كمان انه احداث الفيلم كلها بتدور بغرفة، يعني الفيلم كله عبارة عن غرفة، جون أولدمان قاعد ومعه زملائه ونقاش. لكن هذا الاشي وهاي العيوب ممكن بالفيلم ما قللت من جمالية الفيلم نهائيا، بالعكس الفيلم رائع بغض النظر عن جودة التصوير المنخفض. لكن بضل السؤال: هل قصة جون أولدمان حقيقية أم إنه بمزح معهم أم إنه زلمة مجنون؟ مشان تعرفوا الجواب لازم تحضروا الفيلم.